كيفاش صارت الحادثة؟ والله صارت قوي لي صوتك شوية ثريا. حصيلة خطيب أختي هذاي. خطيب اختك الكبيره؟ اختك الكبيره؟ لا لا لا، بعد على راسي. على راسك. أي. اي. حصيلة جي هو بابا الله يرحمه، مازال حي بابا. كي جي قال هو حصيلة باش يعرس، هذايا خطيب أختي باش يعرس. جي حصيلة قال لي امشي معايا يعني للدار باش تعاونيني على تريقي باش للدار يدهن، باش والفروشات. يدهن البيت، باش يدهن البيت. كي مشيت معاه هنا واختي، وهو ظنني ساكن في بقعة هكا بعيد شوية على الجيران. وجاي داير بها هندي وظلمه ما فيهاش ضوء، وهو يكذب، ماهوش هو يعني مش صحيح. اي، مش صحيح شنو؟ ماهوش صحيح يعني باش يريقل الدار ويعرس، فهمت؟ خطيب اختك هذا. هاي هذا خطيب اختي. هذاك حد نيتني مشيت معاه يعني كي مشيت معاه حصيل جاب صح هذه صاحبه معاه. جاب صاحبه معاه. جاب صاحبه معاه هي. يعني ما في الليل هذاك، في الليل يعني ظلم الدنيا، ما نقول نهرب، فهمتي؟ لا لا غالب حصلت معاه يعني ونا ما بعيدة، حتى دارنا بعيدة، ما نلقى وين نمشي في الليل. واضح، تم الاعتداء عليك في وقتها. اي. في وقتها من صاحب خطيب اختك. اي، من الساعة باهي. هذاك.